وين رايح معانا؟ ها شنو؟ اليوم احنا قول قول، الحمد لله على سلامتك، كلاتنا بسام حماد، الحمد لله على سلامتك كابتن وليد، الحمد لله على سلامتك. يا وليد يا وليد انت غيرك ما نريد، يا وليد يا وليد احنا غيرك ما نريد، يا وليد يا وليد احنا غيرك ما نريد. اي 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 اي. لكن في اليوم واحد والله العظيم شنو انت؟ اموت عليك يا اخي، والله مشتاق لك والله العظيم. حبيب حبيب، ما ادري شنو اقول. ها؟ كنت مشتاق لك والله، انا مشتاق لك وايد. تغير علي. لا لا لا، انت بالقلب. خلاص بطلت تحبني. ها؟ ليش؟ انت مو قلت لك هنا بالقلب. حبيب بدور عليك. الله يحفظك، الله يحفظك. موسي مشتاق لك والله العظيم. محمد داوود تعال، شنو؟ مقول ذبحتنا، ايش بيك؟ اول مرة اقوم. ها؟ اول مرة اقوم. ثاني مرة. امير اعطينا رايك بهدف محمد داوود اليوم. شهادته مجروحة فيه على قولتهم، على الاقل هذا شوت مو كله. والله شوت. ها؟ ما شاء الله صاير محترم. بس البارحة طلعوها offside. انا وياك.